بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بالجميع، ان شاء الله تكونوا كامل بخير في احسن حال. اليوم راح نخيطوا modèle simple حلو. شوفوا البنات، هنا عندي le biais وعندي هذه la dentelle هذه، وعندي هنايا من القماش مترتين و30 سنتيم. هنا شوفوا البنات، راح نديرو فصاله تاع داخل في الخارج، normalement تعرفوها البنات. هنا نحيت 30 سنتيمتر حق les manches، وبقات لي هذه مترتين، طويتها في جهة العرض على اثنين. هنا انا حطيت هذيك تاع 37 اللي مفتوحة هذه تاع الظهر، و35 هذيك تاع الامام. ما تنساوش البنات تخلوا هذيك 2 سنتيمتر تاع الخياطة تاع الظهر. دركا ندخلوا مباشرة نديروا القياسات. هنا راح ندخل بنصف عرض الكتفين 20 سنتيمتر، فتحة الرقبة 8 سنتيمتر، رايحة ننزل ب10 سنتيمتر الرقبة الخلفية. هذه القندورة البنات تلبس la taille 2 XL 3 XL، يعني les grandes tailles. ونشكل هذا ال carré. هكذا دوكا البنات راح ننزل باثنين ميلا الكتف. طول حرة الإبط البنات هنا لازم نديرو فيها 23 سنتيمتر، خاطرش فيها قصة لازم نعوضوها بهذاك 1 سنتيمتر. ربع دوران الصدر هنا قلت لكم grande taille 34 سنتيمتر. هكذا ونشكل حرة الإبط عادي. شوفوا انا راح نديرو طول الامامي، هنا درت لها فيه 42 سنتيمتر، وندير هذا الخط تاع دوران الخصر. هنا راح نديرو فيها les pinces. راح ندير الرقبة الامامية، راح هنا ننزل ب20 سنتيمتر، واللي تحب اكثر دير حتى ل21 سنتيمتر. ونشكل toujours هذا ال carré. شوفوا البنات، راح ندير هذا الخط هذا تاع اللي نزلت به تاع الرقبة الخلفية، راح ندير خط هكذا طول، وندير هذه التقويسه هكذا مايلة. دوكا البنات كي نقصها راح تفهموا عليا كيفاه. دوكا نديرو هنا ربع دوران الخصر 32 سنتيمتر. هنا ندخل ب 13 سنتيمتر تاع la pince، ونطلع ب 15 سنتيمتر، وننزل ب 12 سنتيمتر، ونخرج ب1 سنتيمتر، وندخل ب1 سنتيمتر، ونشكل la pince تاعي عادي كيما مالفين البنات. صدقوني البنات هذه القندوره تجي تهبل تهبل في لبستها، تزيد جمال واناقه للمراة. نقص البنات برك ونرجع لكم. شوفوا البنات هذو les chutes اللي بقاونا هذو ما ترموهمش، راح من بعد نبطنوا بهم les manches. انا راح نكمل la pince تاع الخلف. شوفوا هنا ما تنساوش تخلوا هذيك 2 سنتيمتر هذيك تاع الخياطة تاع الظهر هكذا، وندخل ب 13 سنتيم. وندير هذه النقطة ونزيد نطلع ب15 سنتيم. كيما الامام البنات كيف كيف. وننزل ب12 سنتيم ونشكل la pince عادي. بعد ما خلصت الرسمة تاع la pince البنات نرجع الامام مع بعض ونقص الكتفين هكذا. دوكا نحي الظهر وخلي غير الامام. ونقص الرقبة الأمامية باش نتحصلوا على هذه التقويصة الباهية. دوك البنات نروحو نفصلوا les manches هذه اللي شيت اللي بقات لي هذه. شوفوا البنات هذه القطعة راه فيها 40 على 40، يعني طويت هكذا على 4 نتحصلوا 20 على 20. راح ننزل ب18 سنتيم. والعرض تاع ال manche فيه 20 سنتيم. manche corbeille عادي هكذا. شوفوا البنات هذا الموديل كون جا في la fibre راني يجي خير وخير، خير من ال viscose. viscose كتانو رقيق بزاف. واكيد هنا ما تنساوش تاع المنتصف تاع ال manche. راح نخيط هذه 2 سنتيمتر تاع ظهر ونزيدو نخيط les pinces ونرجع لكم. كيما راكم تشوفوا هنا يعني درت la vaseline هكذا باش تجينا هذه la forme باهيه، وخيط خياط هذه تاع الظهر ودرت لها les pinces. دركا ما بغاني هنا نجيب غير la dentelle، نروح نحطها هنا هكذا فوق الزر ونبدا ندير des plis. كيف راكم تشوفوا هنا راني خلصت خياطة la dentelle. دركا ما بقى لي هنا غير نسجف بال biais. ما بقى لي هنا غير نكرونتي هكذا باش يدور معنا ال biais ونعاود نخيطو. نروح نجيب هذو تاع الكتفين في 4، نروح ثاني نزيد نسجفهم بال biais ونرجع لكم. كما راكم تشوفوا البنات انا سجفتهم بال biais. دوك نروح نرجعهم في المكان تاعهم ونخيطهم. ناكل وحده والذوق تاعها، اللي تحب تزيد دير la dentelle في الظهر دير كيما درت في الامام، انا مانيش راح ندير، راح نسجفو غير بال pied. قبل ما نخيطو les manches البنات نروح نخدم لهم طبطين من ال chutes اللي بقاو لنا. شوفوا هنا دوك راح نزيدو نخيطو ثاني la dentelle هنا قبل ما نبطنو هكذا، ندير des plis كيما درت في القندوره. هنا بعد ما خلصت الخياطة تخلوا البنات كيما راهي هكذا، ونحطوا عليها التبطين ونخيطوه. هكذا يجينا ال manche شوية doublé parce que هذا القماش تاع viscose خفيف. شوفوا انا la dentelle كيف خرجت معايا. شوفوا نزيد نروح نحدو ونزيد نخيطو هكذا. هنا البنات جمعت الكتفين، نروح نزيد ندير طريق نفس الشيء تاع le pied كيما درتها في القندوره فوق la dentelle. ما بقى لهنا غير البنات مع المنتصف تاع ال manche نحطو هكذا مع الكتف في النص تاع الكتف، ونحكمو ب les épingles، نحطو هذه la dentelle من فوق la dentelle هكذا، والزايد هذا راح نديروه كامل des plis. شوفوا هنا راح البنات حطيت هكذا المنتصف مع المنتصف و la dentelle مع la dentelle. البنات اللي ما تعرفش دير les plis ديري هكذا وحكميهم ب les épingles ومن بعد خيطي. شوفوا البنات هنا في الجهة تاع الظهر هذه هنا يحطوا le pied هكذا مع le pied، وكملوا ديروا des plis هذو خيطي. شوفوا البنات هنا انا خيطت، راح نحي هذو les épingles وتحصلوا على هذا ال manche الجميل. درك البنات ما بغى لي غير نجمع الكندورة ونكفها وتروحوا تشوفوها واجدة، والى عجبتكم ما تنساوش ديروا لي هذاك ال j'aime وتخلوا لي رايكم في التعليقات، ونقول لكم على السلامة في الفيديو الجاي باذن الله.